السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. زواوشكم لاباس، ان شاء الله عام خير لينا وليكم ان شاء الله. المهم خوتنا، فيديو على السريع، عندنا بعض الطفرات للبيع femelle في l'intermédiaire. اللي حاجته والله يتصل بالرقم ان شاء الله ونريقلو، ماشي مشكل ان شاء الله. هذا ما كان، ونبداو بهادي. وعندنا femelle الأولى l'intermédiaire. هاي خاوتنا، طبزلها راسها باش تجي شوية صغيرة في la taille. هاي قول ما تقيسش شباب، ما تقيسش هذاك، ما تقيسش. هذه عندها gorge شابة ما شاء الله، وعندها collier même في la taille مليحة، مش كبيرة بزاف. عندها huit ongles. نعرف لا يبانو ولا ما يبانوش. إيه باك 23. هذا ما كان، اللي حاجته يتصل ونريقلوه ماشي مشكل. Bon هادي الاولى. صورها لكم مليح ما تبان مليح. هاي قريب تخلص la mue تاعها. Bon هادي الاولى. الثانية كاينه femelle ال brun. Bon كاينه هادي brun، هاي ف la mue، parce que عندها واحد 20 يوم من اللي خدمت ال copie الاخر. هاي intermédiaire وعندها vivier. هادي brun vivier، هادي parce que هادي زادت عندي في يا ودي الله نسيت 2021 je crois 22 21. هادي خارجة من panaché، هادي باباها panaché وامها كلاسيك، امها parva classique. ما شاء الله تخدم، ربي يبارك ما شاء الله. Bon هادي deuxième. Bon troisième. تقيس شباب عندك. Bon عندنا troisième، كاينه هادي scarpacée panachée ما شاء الله ربي يبارك. حطها باش ما نتكل على راسها باه تبان صغيرة شوية. المهم دم ربي يبارك ما شاء الله. Les plumes conformation طبطب. ايوا تفارها ربي يبارك ما شاء الله. اش من bague هادي؟ نسى les bagues هذا والله، نسى. الله يا خوتي راني يبان خارج la bague تاعها. هادي 21. المهم ربي يبارك ما شاء الله. حطها خادمة مصلحة ما شاء الله. Bon هادي الثالثة، عندنا الرابعة. فيها مصيبة هادي. هو بابا أبوك. بابا بابا. بابا. أنتي نبوسها. واش تبوسها؟ هاي بوسها. بوسها. هاي ثانية. هاي صح. احسن لي يا بابا. bon هادي الرابعة. هادي تقدر تقول سكارباتي، تقدر تقول فاسيوطو، تقدر تقول هادي خاطيني، هادي تاع واحد صاحبي. هادي bague 20 fasciato ولا سكارباتي ولا سميها كيما تحب. عندها huit ongles. ايوا ها هاي flammée، هاي طيح في الريش. هذا ما كان خوتي. هم عندها وقيلا quelques plumes ولا عندها بليمة، عندها بليمة في جناحها. المهم هادي يا خوتنا اللي حاجته والله حاجة يتصل بالرقم ان شاء الله ونريكم. هيا السلام عليكم.